حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم. إنه العدل الإلهي الكامل. فيا من تريد السلامة والعافية، دع عنك الاعتداء على الخلق وبادر بأداء حقوقهم وسارع للتحلل منهم. قال الله جل وعلا: إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق. يا من أطلقت لسانك وقلبك شاة القرناء. رواه مسلم. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. بارك الله لنا فيما سمعنا، والحمد لله، وصلى الله